رقي. منو بيكم ما يحب الرقي؟ على فكرة هذا احنا نسميه رقي بالعراق. انتوا اللي قاعد تشوفونه من الدول العربية شو تسمون هذا؟ تعرف شلون تعرف الرقية حمرة؟ هذا كوكو يعشق علي شاكر، مقابله من الصبح لليل، ما يفارقه ولا لحظة. كوكو حبيبي، شو وقت تتغدى؟ جبت لك فلافل. بسم الله. شو سكتت؟ بعدين اكل، مو هسه. هاي انت ظل من الصبح لي هسه ما ماكل، راح يخبلك علي شاكر، مقابله وقاعد. عسل. برأيكم منو أكثر واحد بالعالم شارب عصير؟ منو أكثر واحد بالدنيا بطنه صار بيها عصير؟ هو منو أكثر واحد مشى أو استخدم رجله؟ قوم كوكو، جبت لك فاصوليا وتمن. ممكن. اهو فاصوليا ما احبها. ليش ماما ما تحبها؟ مو علي شاكر يحبها؟ حتى لو بيها بصل، انا ما احب البصل، وعلي شاكر هم يحب البصل. لا، ما حطيت لها بصل، لا تخاف. اي بس بيها طماطة، انا تلعب نفسي من الطماطة. ابني، هاي مو طماطة، معجون. اي بس علي شاكر يقول المعجون مصنوع من الطماطة. يبو، هم علي شاكر ايش راح يخلصنا اليوم؟ ما اريد، انا قاعد اكل شيبس وعصير. هذا مو عصير، هذا بيبسي الاغم، وظل عايش على الحلويات. بس تقول لي أني ماشي هواي، صح؟ بس اكيد اكو واحد ماشي اكثر منك، وهذا الواحد الماشي اكثر منك اكيد اكو واحد ماشي اكثر منه، وهذا الواحد الماشي اكثر منه اكيد اكو واحد ماشي اكثر منه. شكو، منو وقت المنبه؟ ساعة 7 الصبح. هاي شنو؟ وين الشمس؟ ساعة 7 الصبح وماكو شمس. جوعان. وهنا كوكو أول مرة يحس بالجوع، فقرر يروح يقعد أمه على مود تسوي له أكل. يمه وينك؟ جوعان. والأول مرة قرر يروح للمطبخ. كوكو كوكو كوكو. ليش ما تحب تاكلني؟ أني وين؟ يما! شنو هذا المكان الأبيض؟ وين بيتنا؟ شنو هذا التلفزيون؟ السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم راح احكي لكم قصة واحد متابعني. هذا الواحد 24 ساعة يصيح على امه. أنا؟ لا، مو انت، دا احكي على غير واحد. يعني بشرفك انت صدق تحكي؟ ايش حكيت؟ يعني انا كل شيء عندي عادي، بس مال تطعن بمرقة الفاصولية اللي اني اعشقها ومستعد اكلها باردة وبايتة يومية. لهنا وبس، لهنا وبس. بس المرقة بيها بصل. انشب، ما بيها بصل. الفاصولية اذا تحط لها بصل تخرب. الفاصولية ما يرهم بيها بصل ولا ثوم. ما اعرف ليش هاي الامهات يحطوا لها ثوم. تخيل فاصوليا، يمه. ضحكي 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 يما ضحكي. انت ليش تضحك؟ انا ما قلت لك اضحك، دا اقول على امي. انت ايش قد عمرك؟ عمري 9. لعد ليش قاعد 24 ساعة على ال iPad؟ امي جابته الي. تدري اني بعمرك ما كان عندي لا iPad ولا موبايل. لعد من تجي من المدرسة شو تسوي؟ شنو شو اسوي؟ يعني شلون تقضي وقتك؟ كنت من اجي من المدرسة اجي جوعان، كنت اروح لامي ركض على المطبخ، اقول لها يمه شو مسويه غدا؟ فكنت اتغدى واشبع وارتاح، ورا ما ارتاح اهلي ينامون، اغلبيتهم كانوا الظهر ينامون، فانا كنت اقعد اكتب الواجب لحد ما تصير دنيا العصر، العب دعابل ويا اصدقائي، واحيانا اقعد اصمم او ابتكر شغلات. لعلمك انا مقهور عليك لان ما قاعد تحس بعمرك اللي انت بيه. التليفون اللي بيدك ماخذ كل وقتك، ما قاعد يخليك تستمتع بهذا عمرك. انا راح يعجبوني الامهات اول ما يصير عندها ابن هستوى يجي للدنيا تحط قبال وجهه ال iPad حتى تخليه يصفن ويلتهي وهي ترتاح منه، وهالشي كلش غلط. تعرف ليش؟ ليش؟ ما اقدر اقول لك ليش، لان انت بهذا العمر ما راح تفهمني. يعني شو اقول لك؟ اقول لك الخمول وقلة الحركة مو زينة على عمرك بسبب ال iPad، لو انعزالك عن العالم الخارجي بسبب ال iPad، لو ماكو واحد مفرغ لك من وقته شوية يقعد يلعب ويضحك وياك وينصحك بسبب ال iPad، لو احكي على الاشياء المو زينه اللي ممكن تتعلمها من التيك توك اللي انت 24 ساعه صافن عليه، لو قله المراقبه من اهلك، شو احكي؟ انت كل شيء ما راح تفتهم. بس مرات تطلع لي اشياء مفيدة. صحيح يطلع لك هواي فيديوهات مفيدة، بس بنفس الوقت يطلع لك فيديوهات مو زينة، وانت بهذا العمر ما تعرف تفرق بين الزين والمو زين، بسرعة ممكن تتأثر فتحتاج مراقبة. انا ما اقول لك لا تباوع بال iPad، لان احنا بزمن انتشر به هذا الشيء، واحتمال تشوف اصدقائك هم عندهم iPad، بس بنفس الوقت حاول تنظم وقتك، حاول تصير ذكي، حتى اذا كانوا اهلك ما مهتمين لك انت اهتم بنفسك. علاوي شو وقت تنزل فيديو جديد؟ ولا تتبطر عن نعمة، لأنك هواي ناس بعمرك تتمنى تاكل اللي تاكله، انت بنعمة. ونرجع لموضوع الفاصولية اللي غثيتني بيه، ايش بيها الفاصولية؟ ها هي راح اكلها، بس قل لي اني وين؟ انت بحلم، انت بحلم، قوم اقعد ايش بيك؟ الناس اللي تحس بالاكتئاب او اللي عندها مشاكل نفسية، او ام يزن اللي خانها حبيبها على الانستغرام. كوكو قوم سويت لك فاصوليا وتمن. يعني انا كل شيء عندي عادي، بس مال تطعن بمرقة الفاصولية لهنا وبس، لهنا وبس. ما اريد. كذب كذب الشاقة. طيبة.